السلام عليكم، كيف الحال؟ اليوم حابة أعملكم هيك لوحة فنية من الكانفاس ومن خيطان الخيش. اشي بسيط جدا وبنقدر نعمله بسهولة. بحاجة لشكل دائرة، مقص، مسطرة، واي نوع دبك بدكم تدبكوا فيه. انا بدي استعمل السيليكون. هسه عشان انا بدي اخطط هون المربع هاي اخططها، بدي اجيب ورقة على قد المربع، بقسمها بالنص هيك، بحط نص، بحط هنا وبخطط هذا نص عندي، وبعمل بالعرض وبالطول. انا هون خططت النص. هسه بدي اعمل شكل دائري عشان يطلع عندي بالضبط هنا، اني اعرف النص وينه. بجيب شكل دائرة، دائرة بطبعها على ورقة، بقصها، بثنيها هيك، بحدد وين النص. هذا النص حددته انا، عرفت وين نص الدائرة. بحط هنا على تقاطع الورق هنا، بعمل هيك. الله يرحمها، بكينا دعوة واحدة ميتة رحمة الله عليها مأواها الجنة. هيك احنا حطينا، عرفنا وين النص، حطيت الدائرة عليها ورسمت الدائرة. صارت الدائرة هون عندي مزبوطة، نفس البعد. هسه بدي اجيب الخيط، انا بدي ابدا من عند الدائرة من فوق من هنا، الزق واعمل لتحت هيك. يعني بدي انا نجيب الدبك ونحطه هين، نحط الخيط، هيك. ومنقص عالطول من هون، ونرد نحط اخرى مرة هين. ومنلزق الخيط بحده، بنضلنا على الطريقة هاي، نلزق الخيط هيك بهاي الطريقة لحد بعض، وبنقص لآخر الكانفاس. طيب احنا الدبك بنوصله بس لهون، لعند اول الدائرة هاي، عند الخط هذا يعني اللي احنا حاطينه، شايفين؟ لهون بندبك، هون بنخليه فالت. خلصنا هيك. هسه بنرفع هاي على هاي الجهة هيك، نحط عليها اشي، وهسه نبدا نلزق من هاي الجهة لهين العكس. هسه هيك نحط هسه هون فوق هاي، نحط هنا، نبدأ مع الدائرة، نجي لهون. وننقص ونرد أخرى مرة هيك بحد بعض. تقدروا تعملوا أي شكل بدكم إياه انتو يعني. إذا بالفرد بتشتغلوا تنتبهوا تزوق. هيك خلصنا هاي. هسه ها كلنا نلزقه هون، نثبته بهاي هون، نحط هيك دبك، نبدأ واحدة واحدة، نحط دبك. صحيح، خط مستقيم ومنلزق. وهيك بتكون عنا جهزت. منقص الزيادة، نقص قصها، قص الزيادة. وهيك عنا جهزت لوحتنا. هسا بنقدر نجيب لوحة ثانية وبرضه بنرسم عليها وبنعمل كيف بدنا تكملة لهاي. مثلا نقدر نعمل خطوط تبكي على سوا هاي تنعمل، او انه بالطول. هسا بدنا نكمل لوحة على لوحة ثانية، يعني نجيب اخرى لوحة واكمل الرسمة عليها كأنها يعني، او انه بصير ابعدها والعين بتكمل عين مشلمة يعني. هسا انا بدي اكمل الرسمة هين. هسا بدنا نعمل خطوط من هون لهون، كل الوقت نعمل خط طويل ولا بالعرض. نفس الاشي بدنا نكمل كل المنطقة هاي هيك هيك. خلصنا هيك الشكل هذا. هسه بناخذ هون بالزاوية ونعمل شكل دائرة. خيطان الهذا ضلين يجين معنا، يعني هذا فرد السيليكون عذاب. هيك لوحتنا كملت، صارت هاي مكملة لهاي. نقدر نبعدهن عن بعضهن، نقدر نقدمهن على بعضهن، نقدر نعمل العكس هيك. فهمتوني؟ كثير نقدر نعمل اشياء. وهيك احنا لوحتنا جاهزة مع الديكور. هاي العين بتكمل هون، كملوها بالعين.